رحمن يا رحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. الله ما شاء الله. أحسنت. الله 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 الله. بارك الله. فإلهكم إله واحد فله أسلموا. الله الله الله. جميل جميل ما شاء الله ما شاء الله أمير عباس. وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله الله أكبر. ما شاء الله عليك. بارك الله بارك الله. أحسنت. نعم بارك الله. خیلی قشنگ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله أكبر. ما شاء الله عليك. نعم ما شاء الله. نعم. بارك الله. الله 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 الله. إياك نعبد وإياك نستعين. يا عيني يا عيني يا عيني. اهدنا الصراط المستقيم